عليكم ببنات، نتمنى تكونوا بخير. لك انت اول مره تشوفوا العشان ضغطوا لايك ابوني باش يوصلكم كل جديد. اليوم غنخدم معكم روايه اللص والكلاب باهميه الفصول كما تشوفوا دابا قدامكم. هعطيهم لكم ملخصين ولكن نهضر عليهم بنات. اول حاجه نبدا معكم روايه اللص والكلاب. نعطيكم واحد الملخص صغير على هاد الروايه هذه الرواية. هذه الأحداث ديالها تدور حول خروج سعيد مهران من السجن، وذلك بعد سجن استمر مدة 4 سنوات. يعني هذا الراجل هذا، الأحداث ديال هذه القصة هذه تتمثل على هذا الراجل اللي سميتو سعيد مهران، اللي قضى في السجن 4 سنوات، وذلك بسبب تهمة للسرقة. فقد كان لصا ماهرا جدا، يعني كان خفيف في السرقة، كانت عنده واحد المهارة ديال النشب والاحتيال كبيرة. مرت حياته بالعديد من مشاكل الخيانة، حيث كان لسعيد ابنة تدعى سناء، وعندما خرج من السجن وطلب رؤيتها تنكرت له ورفضت حتى مصافحته أو الذهاب معه، واختارت البقاء مع أمها نبوية. ومن هنا بدأت الأزمات والحالات النفسية لديه. ذهب سعيد لمقابلة صديقه الحميم رؤوف علوان، وعندما قابل ذلك الصديق بدأ يترفع عليه جدا وعن مكالمته، ولا يرغب في مقابلته لأنه أصبح في مكانة مرموقة، أي مكانة عالية على سعيد. ومن هنا بدأت رحلة سعيد الانتقامية من زوجته، من أصدقائه الخونة، حيث توجه للانتقام من زوجته الخائنة، لكن اكتشف أنه قتل الشخص الخطأ بسبب انتقالهم لمكان آخر. حاول سعيد بعد ذلك السطو على قصر صديقه، ولكن محاولته باتت بالفشل الشديد، إذ تم القبض عليه ومسامحته. ثم بعد ذلك حاول قتل رؤوف، ولكنه قتل شخصا بريئا مرة ثانية، ويستمر في محاولات الاغتيال، والتي كانت في كل مرة تبوء بالفشل. وتنتهي أحداث هذه الرواية باستسلام سعيد مهران بعد إحاطته بالشرطة. يعني بملخص تام أن هذه الأحداث تدور حول رجل يدعى سعيد مهران بقضاء 4 سنوات نافذة في السجن بسبب خيانة زوجته أصدقائه لدخوله للسجن، والذي كانوا أسباب دخوله للسجن. وهذه هي الأحداث. مهم، بعد ما عطيتكم واحد الملخص شرحت لكم باللغة العربية، شرحت لكم بالدارجة باش تفهموا هاد القصة هذه مزيان، اللي هي سهلة جدا وخا فيها 4 ديال الفصول. هي سهلة جدا، بحال كيف ما تشوفوا معايا هنايا. عندنا الفصل الاول ها شنو فيه خروج سعيد من السجن، هو اللي شرحت لكم في البدايه. الفصل الثاني ها شنو فيه بلا ما نشرح لكم كلشي مشروح هنايا. راه كنت لحت لكم واحد الفيديو فيه هادشي، ولكن ماشي مشكل تعاودوا تتذكروه. ها الفصل الاول، ها الثاني، كلشي باين هنايا. ها الرابع، ها الخامس، ها السادس. بقاو ديروا بوصله باش تاخذوا هادشي عندكم. كيف ما تشوفوا معايا، ها السابع، ها الثامن، يعني مفهومين بزاف وراه فايت شرحتهم في الفيديو السابق. تنزيد نبينهم لكم باش لو بغيتو تاخذوه عندكم. واهم فصل هو فصل 18، حيت هو الخاتمه ديال هاد الفصول هادو كاملين. المهم، فاش ما وريتكم الفصول بغيتو تاخذوها خذوها عندكم. هننتقلوا لهاد الروايه هذه ديال اللص والكلاب التي داخله في المؤلفات. في المقدمه ديالها الى جينا المنهجيه، انا دابا تنهضر لكم على المنهجيه. الى جينا في المقدمه ديالها هنديروا تعريف ديال الكاتب اي نجيب محفوظ،
وتكلم عن مؤلفاته أي اللص والكلاب مثلا، ثم التكلم عنها و... وأنها تقوم على الصراع المجتمعي ويتداخل فيه الخير مع الشر. كيفاش يتداخل معه الخير والشر؟ حيت فري هاد القصة هادي تتقوم على الصراع المجتمعي. كيفاش؟ يعني هاد الكاتب نجيب محفوظ خدا لينا هاد القصة من الواقع. كون شرحت لكم واحد الفيديو فيه هاد الشيء، خداها من واحد الراجل طرات ليه نفس القصة اللي طبقها الكاتب ديالنا على هاد سعيد مهران. كيفاش تتداخل فيها الخير والشر؟ الخير حيت كاين اللي تعاطفوا مع هذا الراجل من واحد الطبقه، تعاطفوا مع هذا الراجل هذا حيت كانت عنده اسباب باش ينتقم. والشر كاينين الناس اللي عارضوه واللي باغيين يدخلوه للحبس، اللي باغيين يقتلوه بحال الاصدقاء والخونه. مهم، الى قالك شنو هو الجنس الادبي او تحديد الجنس الادبي لهذه القصه، شنو تنقولوا انها اثارت اهتماما متزايدا من لدن الدارسين والباحثين العرب والاجانب. علاش؟ حيت فاش تكتبات هذه القصه هذه خدات واحد الاهتمام كبير من عند الناس، من دارسين، من باحثين، من عرب، من اجانب، كل بلدان العالم. فنجيب محفوظ اشتغل حدث او اخذ حدث اجتماعي، يعني خدا واحد الحدث اجتماعي واقعي ماشي من راسو، يعني خدا شويه من الواقع شويه من الخيال اللي استأثرت اهتمام الرأي العام، اخصا المصري قاطبة اي كل شيء. واللي حاول من خلاله هذا الرواية هذه لتدين لنا واحد الواقع اجتماعي متحول. كما قالت فاطمة موسى أنه رغم عبقريته الفذة لكن لم يلحق بركب الرواية العالمية حتى نشر اللص والكلاب. يعني هاد فاطمة موسى قالت لنا بلي واخا عنده العبقرية وداك الشيء ملحقش بالرواية العالمية الطب، ولكن حتى نشر لنا هاد اللص والكلاب عاد طلع كما تنقولوا حنا طلع طوندونس نيشان. المهم نمشيو للدلال ديال هاد العنوان، نشرح لكم بعدا العنوان هاد اللص والكلاب. هاد اللص والكلاب فاش نتاملوا مزيان في هاد العنوان ديال الروايه تنشوفوه باللي تيجينا عادي، فهمتيني بحال، ولكن عندنا هنايا نجد تجسيد بكيفية أمينة نوعية العناوين التي كان يختارها الكاتب لأعماله السردية. يعني إن عنوان هذه الرواية هو يركز على الشخصيات، فهناك عالم إنساني أتقولوا لي كيفاش هو اللص، وعالم حيواني يعني الكلاب. بالرغم من هذه البساطة ديال هذا العنوان اللي تيبان لنا اللص والكلاب، شنو تقصد باللص؟ رغم من هذه البساطة هذه فهو يعطف بين نمطين من الشخصيات المختلفة، يعني خدا لينا من إنسان ومن الحيوان. وهذا الشيء هذا اللي تخلي بنادم يتسائل قبل من يقرأ هذه القصة، تقول كيفاش شنو هو اللص ومن هم الكلاب؟ ولكن الكلاب راه مجرد رمز للخونة. واش فهمتوني دابا ولا لا؟ الكلاب هم مجرد رمز لنجيب محفوظ للخونة وللذين أرادوا قتل سعيد واغتياله وإدخاله للسجن. نمشيو لبطاقة الحدث. شنو هي بطاقة الحدث؟ هي اللي تكون عندنا في القراءة التحليلية. شنو تنقولوا فيها؟ تنقولوا باش تبتدي، فهمتي، باش تبتدأ هذه الرواية بطاقة الحدث هي الحدث القاعدي أي الحدث الرئيسي. بماذا ابتدأت هذه الرواية؟ ابتدأت بخروج سعيد مهران كيف ما قلت لكم من الأول من السجن باش تنتهي باستسلامه للبوليس بعد مقاومة يائسة. يعني حاول، ماشي ما حاولش، حاول وعاود حاول وعاود حاول، ولكن كل المحاولات باتت بالفشل، يائسة إذا بزاف. على إثر قيامه، يعني هادشي كامل خلاه يدير واحد جريمتي قتل وحيازة السلاح وقتل أبرياء. مهم، وتجري هذه الأحداث الأساسية التي نتجت عنها هذه النهاية المأساوية. دابا ندخلوا في النهاية. هذه النهاية كما تنعاود لكم بلي نهاية مأساوية جدا. مهم، تمشيو لبطاقة البعد النفسي. شنو هي بطاقة البعد النفسي؟
هي نفسية سعيد. والنفسية ديال سعيد هنا تتضح لينا في مرحلتين: واحد المرحلة ما قبل السجن، وواحد المرحلة قبل دخوله للسجن. ما قبل السجن، رغم أن هذه المرحلة لا تتقدم لنا بما يكفي، إلا أننا ننطلق من بعض الأجزاء لتشكيل نفسية البطل قبل دخوله للسجن. يعني قبل من يدخل السجن وقبل من يطرى هادشي كامل، راه كان سعيد مع الأسرة ديالو، مع زوجته نبوية، مع ابنته سناء. لكن عندما طرأ كل هذا وأدخله صديقه للسجن بعد الوشاية به، هنا بدأت الانتقام، وأخصا عندما خرج من السجن ولاحظ أن صديقه أصبح في مكانة مرموقة، وأخذ له زوجته، أخذ له ابنته التي تنكرت له. إذن الكثير من الأحداث. فقبل دخوله للسجن كما قلت لكم كانت له حياة سعيدة، كان له أتباع منهم عليش وزوجته جميلة وهي نبوية وابنته سناء، كانوا يعيشون حياة جد سعيدة. لكن بعد الخيانة اليائسة ودخوله للسجن قام برحلة الانتقام.